هو لأول مرة بصدر كتاب اللي بيوثق أعمال فنانات نساء من غزة، واللي هو يعتبر وثيقة تاريخية. رح يشوفوا إنه يمسكوا الكتاب ويشوفوا إنه هاي الوثيقة بتثبت لأي حدا إنه بالرغم من الإبادة وبالرغم من الدمار كان في صوت حي. مرحبا ببودكاست ترويدة. أنا تالا العيسى، واليوم حلقتنا مميزة. رح يكون معنا 3 ضيفات من موجودات ب3 بلدان مختلفة. جمعهم عمل مشترك وهو كتاب بعنوان زنبقات غزة فنانات في زمن الحرب. بدأت قصة الكتاب لما إيناس ديب، هي باحثة وأكاديمية ومديرة حاضنة رامي زاهي خوري لريادة الأعمال والابتكار في جامعة دار الكلمة، نشرت بوست ب 2024 عم تدعو فيه فنانات فلسطينيات إنه يشاركوا أعمالهم لحتى ممكن تحاول تساعدهم يديروا دخل عن طريق هاي الأعمال. بس تفاجأت إيناس لما بلشت توصلها رسائل من غزة، من فنانات بغزة عم بيقوموا بأعمال فنية تحت القصف، حابين يشاركوا بأعمالهم وحابين إنه يوصلوا رسالتهم عبر إيناس وعبر أشخاص موجودين خارج غزة. فمن هناك بدأت مسيرة الكتاب. الكتاب صدر ب 2025. هو مجموعة من اللوحات من فنانات بغزة، وكمان مجموعة من النصوص المصاحبة للوحات، كل فنانة عم تكتب عن تجربتها بغزة. اليوم رح نسمع أكثر من إيناس، ورح نسمع أكثر من فنانات كانوا موجودات بغزة تحت القصف وتوثقت أعمالهم بالكتاب. فخليكم معنا، وما تنسوا تعملوا سبسكرايب وشير لحتى توصلكم تنبيهات بالحلقات الجديدة. عم نسجل هذا اللقاء ب 17/1/2026. مرحبا جميعاً. يعني وأخيراً عرفنا نلاقي توقيت كان كتير صعب تقنياً ولوجستياً إنه نلاقي وقت يناسبنا كلنا، بس الحمد لله زبطت. سعيدين جداً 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 إنكم معانا اليوم، وكتير متحمسات نعرف أكتر عن قصة الكتاب وعن قصصكم الشخصية. بس بدايةً هيك بحب كل واحدة فيكم تعرف سريعاً عن حالها ووين هي موجودة هلأ. أنا إيناس سالم ديب، موجودة حالياً في بيت لحم. بالأصل أنا من الناصرة، بس صار لي 35 سنة ساكنة هون، وبشتغل بجامعة دار الكرمة مديرة حاضنة ريادة الأعمال. مرحبا جميعا، أنا اسمي مي أيمن الشاعر. عمري 23 سنة، الآن متواجدة في جنوب أفريقيا كيب تاون، ضمن زمالة بحثية في جامعة كيب تاون. أصلي من رفح وبس. معكم رنا بطراوي من غزة، وانتقلت من غزة بخلال فترة الحرب، وهلأ أنا بفرنسا بمدينة اسمها بورج. برضو حصلت على زمالة في إقامة فنية بجامعة، وأنا عندي طفلين، ومتخصصة في مجال النحت. وهلأ عم نكمل حياتنا من جديد. أهلا وسهلا فيكم. ممكن أبدأ معاكي إيناس، تحكي لنا شوي أكتر عن الرسائل اللي بلشت توصلك من غزة بعد ما نشرتي هذا البوست على فيسبوك. شو كان مضمون الرسائل، ومين مين الأشخاص اللي كانوا عم بتواصلوا معاكي؟ أول رسالة وصلتني الحقيقة من فاطمة أبو عودة، فنانة بعزها وبحبها كتير. وتفاجأت إنه هي بتترك تفاصيلها، رقم تليفونها واسمها، وبتقول إنها معنية تشترك بهذا البرنامج. أنا طبعا بهداك الوقت يعني ما صدقت أول إشي إنه ممكن حدا من غزة، وأنا بحكي عن شهر 6/24، يعني بأصعب مراحل الحرب. تركت لها مسج، بعد بيومين بتبعت لي رسالة صوتية. بالرسالة هي بتقول لي أنا مشيت تقريبا بعيد عن شي أكم من كيلومتر، يمكن مسافة ربع ساعة مشيت بعيد عن خيمتها عشان تشبك على النت. وبتقول لي أنا بدي مهم. أشترك، وبعتت لي بنفس الرسالة كمية من لوحاتها القديمة اللي دمرت أو فقدت، وأنا من خلفية الرسالة بسمع صوت القصر.
وبتقول لي أنا إمم. مجبورة أسكر لأنه عمالهم بقصفوا حد خيمتنا. أنا بهاي اللحظة لما سكرت سمعت المسج مرتين ثلاثة اللي أتأكد إني أنا فعليا عمالي بسلم رسالة عن هالشكل من حدا من غزة. أنا ليلتها ما نمت نهائي، وكان عندي شعور مختلط، شعور من بالمسؤولية إنه أنا لازم أعمل شيء، وإنه هاي الإنسان اللي أنا ما بعرفها ولا مرة التقيت فيها عمالها بتبعت لي أثمن شيء عندها، أغلى شيء عندها، وهي تثق فيي. يعني أعطتني، أنا صرت مؤتمنة على شغلها. اللي صار إنه من بعد فاطمة أنا بطلت أعرف منين صار يجيني المسجات، صار يقولوا لبعض، فصار يوصلني اهم. خلال أيام قليلة وصلني كم كبير من الأعمال الفنية لفنانات نساء اللي أنا ما كنت أعرفهم. صرت أفتح أفحص عنهم مين هم بالفيسبوك اللي أتعرف عليهم، وبعد شهرين صار عندي كم كبير من الأعمال الفنية ل20 فنانة. وهون أنا أول إشي خطر في بالي إنه أعمل معرض في جامعة دار الكلمة حتى أكرمهم وأورجي إنه هم ملهمات وصامدات، وبالرغم من الحرب هيهم لسه بدهم يطلعوا صوتهم خارج غزة. ولكن صار في اهم. يعني نوع من التردد، هل المعرض هو الشيء المناسب بهاي المرحلة؟ فلما شعرت إنه أنا الزملاء حوالي يعني كل واحد مشغول بانشغالاته وأنا بقيت لحالي يعني مع الفنانات والأعمال، هون أنا بديت أفكر بشيء تاني. يمكن أكتر شيء مناسب هو إنه نوثق ونعمل كتاب. مي أنتِ فنانة تشكيلية من غزة من رفح، وبرضه إلِك عملين بالكتاب، وقبل ما تطلعي من غزة كنتِ مؤسسة جاليري كيان إذا أنا مش غلطانة. احكي لنا أكتر عن المشهد الفني اللي كنتِ عايشة فيه قبل الحرب، عن هذا الجاليري، وعن عن بشكل عام يعني عملِك الفني وقتها. أولاً كان إلي الشرف إني أكون ضمن الفنانات المختارات في الكتاب. كتاب بيوثق اللي إحنا بنعيشه بالفترة هاي، كيف كانت غزة قبل الحرب وكيف هي ما بعد الحرب، في وقت إحنا بحاجة لتوثيق هذا الشيء. هلأ ما قبل الحرب هو أنا من رفح، جاليري كيان ما كان الجاليري اللي أنا أسسته، هو كان الجاليري اللي أنا بروح عليه ما قبل إني أعمل الاستوديو الخاص فيا. كنت بأنتج فن منه، ولكن قررت إنه بدي أعمل الجاليري تبعي، الاستوديو تبعي في البيت، لأنتج أعمالي الخاصة في مساحتي الخاصة، لأنه إحنا كفنانات بنحب إنه يكون عندنا مساحتنا الخاصة. جهز هذا الاستوديو ما قبل العدوان بما يقارب أسبوعين أو ما أقل كمان. علقت لوحات وكنت مبسوطة كتير إنه أنا متحمسة إنه شو أول لوحة هتنتج من هذا الاستوديو. ولكن ما قدرت طبعاً إني أنتج أي لوحة فيه. فكرة إنه حتى ما قبل الأحداث هذه كلها إحنا كأبناء فلسطين كان في عنا واجب إنه إحنا نحكي عن فلسطين ونحكي عن القضايا، لأنه إحنا برضو كنا يعني دولة محاصرة، كانت دولة بتعاني من بعض الأشياء، ولكن كانت فيها كتير جوانب أخرى جميلة. كنا بنحب إنه العالم يلتفت لإلها والعالم يشوفها ما قبل ما يشوفها باللون الرمادي ويشوفها كلها دمار ويشوفها بهذا الشكل. كبيئة فنانات في غزة كانت جميلة جداً، وكنا قادرين على إنه إحنا نعبر ونحكي عن فلسطين بالشكل اللي إحنا بدنا نحكي فيه. ولكن بعد الأحداث هاي تغيرت كلياً، فصار المشهد أكثر مأساوية وأكثر سوداوية، في حال إنه صرنا بدنا نعبر عن الواقع اللي هو الآن موجود تحت أعين كل العالم، ولكن ما في شيء متغير. فصارت الأداة اللي إحنا موجودة عنا، اللي إحنا قادرين نعبر فيها، هي الفن بشكل أو بآخر.
اختلفت تمامًا. كانت ألوان غزة جميلة جدًا قبل الحرب، ولكن بعد هيك صرنا بنعبّر عن الأشياء اللي إحنا بنعيشها أو الأشياء اللي إحنا شايفينها، محاولة النجاة تحت كل هاي الظروف، محاولة النجاة تحت الموت وتحت القصف، التهجير والخروج خارج غزة، ومحاولة إعادة التأقلم والبداية من الصفر. فصارت هي هاي المواضيع الأكتر اللي إحنا بنعبّر عنها أو بنحاول نحكي عنها، لعل وعسى العالم يشوفنا في يوم، أو لعل وعسى العالم يلتفت لإلنا أو يتغيّر شيء. إمم، تمامًا. رنا، إذا بدي أرجع لمسيرتِك الفنية، أول ما إجيتِ على غزة، أنتِ إجيتِ ب2001 وما كنتِ عايشة بغزة، كنتِ بالسعودية. احكي لنا أكتر ليش قررتِ إنِّك تدرسي فن بغزة، وكمان عن هاديك المرحلة قبل ما نحكي عن ما بعد الحرب وما بعد الإبادة؟ صحيح مضبوط. أنا كنت بطفولتي عايشة بالسعودية. كنت بازور فلسطين من وقت لوقت، كنت بازور الضفة بازور غزة. فوقت خلص صار إنه خلّصت المدرسة، بطّلت إني تحت اللي هو ال ال السيطرة الإجبارية، لازم تلتزمي بهذا المكان وبهاي المدرسة، صار إلي الخيار أختار شو بدي أدرس. وقتها قررت أدرس فن، وما كان هذا طبعًا مقبول كتير، لإنه أنا مش من عائلة فيها فنانين وحدا اتخصص بمجال الفن. فكان إنه لأ، دوري على تخصُّص تاني، وأنا أبدًا أصرّيت بدي أدرس فن، فصار لازم أختار وين بدي أروح. فكانت في هداك الوقت غزّة أأمن من الضفة، فرُحت درست بغزّة. وهون المفارقة، بالضبط. يعني هاي مفارقة عجيبة. وهنا بلّشت يعني 23 سنة من حياتي، اللي هي أكتر ما عِشت أنا بطفولتي عِشتها بغزّة. اتعرّفت على حالي، على شخصيتي، كوّنتها. آآ شمّيت ريحة التراب، اتعرّفت على فلسطين وعلى الهوية والمكان بطريقة كتير أنا واعية وفاهمة. ارتباطي بالمكان صار إصراري حتى بعد ما خلّصت جامعة واتخرّجت، ودرست فن بجامعة الأقصى. اللي هي كتير من الناس ما بيعرفوا عن إنه في كلية فنون بجامعة أقصى. كتير لمّا سافرت وطلعت برّا صاروا يسألوني: "هلأ في فن، بتدرسوا فن؟" فباقول لهم: "أنا درست وعم بادرّس في هاي الجامعة." فهون لمّا درست فن كان التحدي كتير كبير بالنسبة لإلي. كصبية طبعًا بنت إنها بتدرس فن وببلد ولحالها من دون أهلها، وكمان اخترت مجال نحت، وصرت بدي أقرر إني أنا بدي أضلني بغزة، بديش أرجع، عرفتِ؟ فهون كانت كتير في تحديات، تحديات أهل، مجتمع، حتى أنا جوا حالي القرار، عارفة اللي أنتِ لسه صغيرة وكمان بدِك تاخدي هيك قرار. قررت إنه لمّا بدي أعمل فن، وخاصة هو يعني بهذا المجال، قُلت أبدًا ما بدي أبلشه برّات فلسطين، أنا بدي أبلشه جوّا فلسطين، وبدي أعمل بفلسطين. وكان كتير عندي حِس مسؤولية لإني عِشت بغزة، فشُفت قد إيه مهم إني أعمل فن بغزة. هي غزة بحاجة لهذا الفن، بحاجة إنه نوقف ونعمل فن أكتر. لإنه طول على مدار السنوات كان في كتير من التصعيد، من العدوان العسكري، التصعيد، الحروب المتكررة. فطول الوقت كنت أشعر إنه هذا الفن هو مش رفاهية بغزة، هو ضرورة إنه إحنا ننتج فن لإلنا ولا كمان المجتمع. التقلُّبات اللي صارت بهداك الوقت، عن جد إحنا كفنانين بم ب ب ب بغزة، سواء نساء حتى أو شباب ورجال، خلقنا مشهد حي في القطاع، من شمالها لجنوبها. خلقنا مساحات كانت حرة وننتج فيها فن، على نطاق جاليريهات، مجموعات، حتى كانت في مبادرات فردية، كانت في مؤسسات ومراكز ثقافية واستوديوهات فنانين. للأسف كلها مُحيت، دُمِّرت خلال هذا العدوان، اللي هو كان في إبادة فكرية وثقافية كمان على غزة، اللي هي حتى إحنا أعمالنا الفنية جزء كتير قليل اللي نجا منها، قليل كتير نجا استديوهات لفنانين. هذا اللي خلّانا من جوا كتير موجوعين، إحنا عم نشتغل وبنعمل هذا الفن مش بس علشان هو هيك بدنا نعمل فن، هو كان عندنا قصص، في عندنا حكاية بنحكي فيها، في عندنا كمان لغة بنقدر نحكي فيها ونعبّر فيها من خلال هذا الفن. كتير بس نتذكّر قبل وبعد بتوجعنا الأشياء.
بس هي برضه يعني مهم إنه نتذكّر قبل، ومهم إنه تضل يعني يضل هذا التاريخ الغني صحيح، يمكن حاضر بذاكرتنا علشان إذا بدنا أكيد. آآ يعني نرجع له بالمستقبل. آمم، إيناس أنتِ باتذكّر حكيتِ لي إنه كيف حديثًا عن النجاة، حكيتِ لي كيف الكتاب ما يعني بطّل بس مجرّد أداة توثيق، ولكن كان كمان عم بيشجّع النساء جوّا غزّة إنه يكملوا إنتاج أعمال فنية تحت القصف. تقدري تعطينا هيك كم مثال على كيف هذا الإشي صار؟ بالفعل يعني أنا بفكر إنه لليوم يعني إحنا أطلقنا الكتاب بجامعة دار الكلمة ب5/12 وبعدين كان عنا إيفنت بعمان بالمركز الحسين الثقافي ب10/12 ولليوم أنا بتواصل مع الفنانات وبسمع منهم إنه لسه عمالهن بيحاولوا بالرغم من كل شيء بيحاولوا بيكملوا ينتجوا أعمال فنية وهذا بحد ذاته زي ما حكت رنا ومي هذا وسيلة أولا بفكر وسمعتها يعني للتفريغ النفسي إنه أنت عمالك بتقدري إمم. تعملي إشي وعمالك بتحافظي على هويتك الفنية كامرأة مبدعة فنانة بالرغم من كل شيء وواحدة من الأمثلة اللي بتذكرها آه، فاطمة أبو عودة بعتت لي بشي مرحلة أنا طلبت منها إنه تبعت لي فيديو تصور حالها وهي عمالها بتنتج الأعمال الفنية وبعتت لي هي بشغلها يعني هي صورت حالها وبكل الوسائل البسيطة الموجودة عندها وبالفيديو هي بتحكي إنها استبدلت الفرشاة الرسم اللي طبعا مش موجودة بشعرها عملت من شعرها فرشاة ومن مواد طبيعية مثل الزعفران والكركم عملت الألوان وهي ورد يعني عمالها بتحكي عن هذا الإشي من خلال كاميرا التليفون وبتعبر عن حالها إنه كيف انقلبت حياتها وصارت وورجت حياتها بالخيمة. فأنا لما بشوف وبسمع هذا الإشي بقول هذا الكتاب يعني اللي إحنا قدرنا نطلعه اللي يوثق الأعمال اللي فقدت واللي دمرت وبعدين على طول إحنا شفنا إنه في قيمة أكبر للكتاب بإنه قدرنا نوثق الأعمال الجديدة اللي نتجت في 24 وال25 وفي من الفنانات كتبوا لنا في النصوص القصص لأنه طلبنا منهم يجاوبوا على سؤال كتير صعب اللي أنا ترددت أسأله بهيك ظروف سألت كل واحدة من الفنانات 22 فنانة كيف أثرت عليهم الحرب ففاطمة هي كتبت عن هذا الإشي إنه الحرب يعني ومش بس فاطمة 22 كل قصة هي بحد ذاتها قصة كبيرة كتير اللي بتعبر عن فقدان وألم وإحباط ويأس ولكن بكل واحدة من القصص في بسيط من الأمل اللي كانوا يقولوا إحنا رح نستمر والرسم والفن هو كان النافذة الوحيدة أو اللغة الوحيدة اللي بقيت معهم اللي من خلالها كانوا يقدروا يعبروا ومن خلال الكتاب هم حكوا لنا يعني بشكل كتير مؤثر بيوم إطلاق الكتاب إنه صوتهم عمال بيطلع خارج غزة من خلال الكتاب لما إحنا بنعمل هاي الإيفنتس وكمان هلأ لما إحنا عمالنا بنحكي عنهم من خلال بودكاست ترويدة هم عمليا إحنا عمالنا منساعدهم بإنه صوتهم عمال بيطلع للعالم وبنحكي عنهم ولازم نضلنا نحكي عنهم في كتير فنانات يعني إذا هلأ بدي أقعد أحكي عن كل واحدة كيف شو بذكر من النصوص اللي بعتت لنا إياها بدنا 2-3 ساعات. وإحنا كان بودنا إنه يكون معانا برضه فنانات داخل غزة يعني لساتهم موجودين هلأ هناك بس للأسف يعني بسبب التعقيدات اللوجستية والتقنية ما قدرنا نعمل هذا الإشي بس زي ما حكيتي يعني هن
كتير كتار، وكتير إشي مؤثر إنه لساتهم عم بيحاولوا يعني ينتجوا فن رغم كل الظروف. رنا، أنتِ اضطريتِ تنزحي أكتر من 6 مرات تقريبًا، فكان كتير صعب وشبه مستحيل إنِّك تاخدي أي عمل فني، خاصةً إنِّك أنتِ طبعًا أعمالِك هي منحوتات، فهي معادن وفيها يعني مواد تقيلة. فقُلتِ لي إنِّك خسرتِ كل أعمالِك يمكن فوق ال150 عمل. بس ما يرغم إنِّك أنتِ ما اضطريتِ تنزحي زي ما حكيتِ لي، اضطريتِ كمان إنِّك تخسري مرسمِك اللي زي ما حكيتِ كان عمره أسبوعين من بداية الحرب، وكمان اضطريتِ تخسري كتير أعمال لإلِك، بس قدرتِ تاخدي كام لوحة معاكِ قبل ما تطلعي على مصر. فاحكي لنا عن هدول اللوحات اللي أخدتيهم، وأنتِ بما إنِّك بترسمي فكان يمكن سهل عليكِ إنِّك تلفّي اللوحة وتاخديها معاكِ. بس كيف اخترتِ أي لوحات تاخدي معاكِ؟ هلأ لمّا بتحكي يعني لمّا بتتكلّمي مع أي فنان وبتسأليه عن اختيار لوحاته يقول لِك كتير، كتير، كتير صعب إنه يختار من لوحاته لوحات معيّنة وأشياء معيّنة وياخدها معه، ولكن اخترت الأشياء اللوحات اللي كانت اخترت اللوحات اللي كانت إلها صِلة شخصية فيّا بشكل أكتر. واحدة منهم كانت اسمها Peace سلام اللي اشترتها جامعة دار الكلمة. هاي اللوحة كانت خلّيني أحكي هي بتعطيني أمل، كُلنا كفنانين أو كفلسطينيين خلّيني أحكي مش بس كفنانين، بيضل عندنا الأمل إنه في يوم من الأيام هنعيش بسلام، هنتحرر، الناس اللي اتهجرت ترجع على بيوتها. كانت يعني دايمًا كان عندنا هذا التفكير ودايمًا كان عندنا هذا الأمل، فكانت اللوحة هاي كتير مهمة بالنسبة لإلي إني آخُدها معي، لإنه إحنا الآن بنتهجر كمان مرّة. وفكرة إنه أنا سِبت البلد وسِبت رفح، سِبت البيت، الحي اللي أنا اتربيت فيه. آمم البلد يعني أنا دايمًا باحكي أنت بتغادر فلسطين، بس فلسطين عمرها ما بتغادرك، وين ما بتروح بتضلها معاك كثقافة، كحياة، كأسلوب، كتقاليد، ككل شيء. فكانت هاي اللوحة إنه إحنا بنتهجر كمان مرّة، هيضل عندي أمل إنه يعني كان أقصى شيء ممكن أفكّر فيه إنه إحنا نضل برّا البلد هو يعني 6 شهور ومستحيل تزيد أكتر من هيك. يعني لمّا طلعنا من رفح ما أخدت معي ملابسي الشتوي لإنه خلص كنت متوقعة إنه يعني مستحيل، مستحيل يعني توصل لإنه إحنا نضل أكتر من 6 شهور برّا البلد. فاللوحة هاي بالنسبة لإلي كانت الأمل إنه هنرجع وهنعيش بسلام تاني زي ما كنا عايشين هنعيش الحياة الحلوة اللي إحنا كنا عايشين فيها. اللوحة التانية كان اسمها بصيرة مرهقة. هاي اللوحة كانت أخدت معايا ما يقارب الشهر ونص، شهرين علشان أنتجها، ولكن كانت أول لوحة بانتجها بالأسلوب اللي أنا حابة أكون فيه كفنانة تشكيلية أو كرسامة، كفنانة. فكانت هاي اللوحة بما إنها أول لوحة أنا بانتجها بالأسلوب اللي أنا بدي أعتمده في حياتي، كان لازم أخدها معايا علشان تضل تذكرني. وهي أكيد بتتضمن الكوفية الفلسطينية. استمري، اشتغلي كمان، اعملي كمان، أنتِ أنتجتِ هيك كأول لوحة، لأ في أمل إنه أنتِ حتى لو كنتِ في مكان تاني غير المكان اللي أنتِ كنتِ فيه، لأ أنتِ لازم تضلي مستمرة، لازم تشتغلي، لازم تعملي عشان خاطر فلسطين، لازم تتكلمي بالصوت اللي عندِك. فكانوا هدول يعني أكتر لوحتين بالنسبة لإلي ممكن يدّوني أمل لقدّام إني أكمّل وإنه هنرجع في يوم من الأيام. إمم. رنا، إيش أكتر عمل يمكن هيك بيعِز عليكِ إنِّك فقدتيه؟ صراحة هذا السؤال زي ما قالت مي كتير صعب إنِّك تحدّدي أو تقولي عمل. أنا عندي هي أعمالي عبارة عن مشاريع، يعني كل عمل هو عبارة عن من ضمن مشروع باشتغل عليه سنين. يعني في عندي مشروع بس قعدت فيه سنة ونُص، هو كان اسمه رماد طين وباعمل شغلي من الطين ومن الرماد. بس في تقريبًا يمكن 3 أعمال هم أكتر شي أنا بس باحس إني بازعل إني أنا فقدتهم، مع إنهم كنت صبّيتهم ألمنيوم. فلمّا اتدمّر البيت فحاولوا يطلّعوا، أنا ما كنت موجودة بغزّة كان زوجي موجود، فحاولوا يطلّعوا أي شي من تحت الرُكام. فالأعمال الألمنيوم كانت يعني جزء منها مكسور، مكحّت، فكانت موجودة، أمّا ما باقي أي شي تاني كان انمسح يعني وتم حرقه
وتدميره بشكل كامل. فكنت أنا من قبل ليش اخترت نحت، كنت أفكّر إنه كنت لمّا أسافر عن طريق مصر وآجي وأروح أزور المتاحف، فكنت أشوف النحت، فكنت كتير مبهورة قد إيه هاي الحضارة ضلّت من زمن كتير طويل وبعيد. فصرت أفكّر إنه كمان لازم ننتج نحت وأعمل نحت بفلسطين، لإنه طبعًا كُنّا بنعرف إنه إحنا بأي وقت عندنا هذا التهديد موجود، فبدي أحافظ كمان على هويتنا من خلال أعمالنا الفنية. فلمّا طلّعوا الأعمال من تحت الرُكام صرت أقول يا الله أنا كنت أفكّر بس ما تخيّلت إنها تصير يعني. فهاي الأعمال الألمنيوم اللي طلعت كمان من تحت الرُكام كتير عزيزة عليّ، وما قدرت كمان أطلّعها يعني حتى لو كنت مكسورة وخربانة كنت بدي أحاول أجيبها، بس برضه ما قدرت أجيبها، ما قدرت يوصلني غير مفتاح البيت اللي هو اتدمّر يعني، بس ضل عندي المفتاح. وهاي ارتباط الفنان بالعمل وبالمشروع تبعه كتير كبير، بس لكن بنضل مستمر، يعني أنا باكمّل بالمشاريع تبعتي وبابني عليها حتى وأنا هون عم باكمّل في نفس طريقة شغلي بالخامات والمواد. باعكس فيها هويتنا يعني تمسّكنا بالأرض. والأعمال اللي اتلاقت تحت الرُكام لسه موجودة بغزة؟ موجودة بس بمكان كمان مهدّد، يعني مش بالمنطقة اللي هي الخط بعد قبل الخط الأصفر، ما باعرف إذا باقدر نوصلها لإنه بتعرفي غزة قلّصت مساحتها، هلأ في خط أصفر فهي بمنطقة كتير مهدّدة كمان أنا ما باعرف. بالإضافة عندي كمان أنا كنت باحب أشتري أعمال فنانين فلسطينيين من درسوني وعلّموني. فكان عندي كمان أعمال لفنان كامل مغني كمان في البيت وبرضه بمنطقة مهددة. كل هاي الأشياء أنا ما قدرت أطلّعها، ما قدرت أطلّع شي، يعني حتى لمّا سافرت بس سافرنا بشنطة كتير صغيرة واللبس اللي علينا. فكانت الأمور يعني ما زالت للأسف إنها هي بتتكرر وما زال الوضع أسوأ، يعني حتى يعني قديش بنتابع هلأ قاعدين مع فريقنا حتى اللي بيشتغل بغزة بيعملوا أنشطة مع الأطفال والأهالي والنساء والآباء والمُعلّمين. عم بنشتغل من خلال جامعة دار الكلمة في فريق متطوعين كتير كبير بغزة بيشتغل من الشمال للجنوب ب بأنشطة فنية تساعدهم في تفريغ الصدمات والتعامل مع هذه الصدمات، وكيف نخلق لهم مساحة رغم عدم وجود أي مركز، أي مكان تعليمي، حتى ما في مدارس يقدروا يتعلموا فيها. نخلق لهم هذه المساحات اللي بيقدروا من خلال الفن يلاقوا هذه المساحة ليعبّروا، ليبحثوا عن ذواتهم. هي قصص كتير عنا وصور يعني وأشياء أنا أوقات بابكي وأنا باتفرّج وباطلّع عليهم. لإنّي باحس فيهم فاهمة كتير تفاصيل. ففي طفل صار قصف على بيتهم، فإيده إجى عليها رُكام فبطّل يحرّكها، راح الدكتور وفحصوه وهيك بس ما بيقدر يحرّكها وشاف الإشي بعينه وشاف ناس استشهدت تحت تأثير صدمة. فأمه جابته على النشاط من إحدى الأنشطة اللي عم نعملها مع المتطوعين. أمه جابته وقالت خلّيه يقعد يعني يتفرّج يتسلّى وهيك. فبعد هيك تقريبًا ساعة قام الطفل وحرّك إيده وصار يرسم ويحرّك إيده. الأم بعتت لي voice يعني أنا لهلّأ بس أسمع الvoice باصير ب ب ب هيك باتأثّر كتير. إنه بتقول ودّيناه على الدكتور ما قدر قال لنا بده وقت طويل ليرجع يحرّك إيده، بس هو لإنه تحت تأثير الصدمة هو خايف يحرّك إيده، هو خايف يحس بالوجع. فهو لمّا شاف ال الشغل الفن والأطفال بيرسموا وألوان نسي إيده، نسي الوجع، نسي إيده، فهو صار يرسم. فكتير كانت هذه القصة كتير مؤثرة، وكان بيأكد لي إنه قد إيه في أطفال كتير زيه مش بالضرورة شي عضوي، قد ما هو ممكن إشي داخلي هم بحاجة لإنه نساعدهم ونقف جنبهم، حتى النساء، حتى الآباء، حتى المُعلمين، لإنه هم اللي بيرعوا هدول الأطفال. ف ومش ذنبهم إنه بهيك مكان هم بهذا الوقت. إمم. مي لمّا أنتِ كنتِ جزء من هاي المبادرات، احكي لنا أكتر عن شو اللي دفعِك إنِّك
تساهمي مع هاي الفرق اللي على الأرض، علمًا إنه القصف كان شغّال فوق راسكم يعني، وكنتوا أكيد عم زي ما حكيتوا يعني بsurvival mode. وأنتِ حكيتِ لي إنه كان أصلًا صعب عليكِ إنِّك تنتجي فن خلال الحرب، فما بالِك إنِّك أنتِ عم تشرفي على أطفال ونساء ومجموعات، وبتحاولي تقنعيهم إنه ينتجوا فن. شو الدافع كان تبعِك وكيف كان المشهد وقتها؟ هلأ في وقتها لمّا صارت هاي الإبادة توقّفت بشكل كامل عن إنتاج أي فن، والسبب إنه أول مرّة بنعيش في هيك شيء يعني صعب لهالدرجة أو صعب لهالمرحلة، فكان الواقع يعني صراحة هو أقوى من أي فن أنا كان ممكن أنتجه أو أنا كنت يعني معلقة في هيك تفكير أو في هيك إشي في وقتها، لإنه لسه عمّال باستوعب ولسه عمّال باشوف شو اللي بيصير. بس بعدين لمّا مشيت الأيام، فجاتني الفرصة هاي وأنا في رفح إنه أكون مع مؤسسة تامر للتعليم المجتمعي، إنه إحنا نروح على المدارس ونرفّه عن الأطفال بشكل عام، وبعد هيك كانت المبادرات بشكل خاص يعني في غرف الصفوف كانت الناس متّخداها بعد ما الناس نزحت من الشمال وغزة وخان يونس، كانت متّخذة هذه المدارس كأماكن إيواء أو كأماكن ممكن إن هم يعيشوا فيها لحد ما إن شاء الله الأمور تتحسن أو الوضع يتغير أو كان عندهم أمل إن هم يعني نرجع لبيوتنا. ولكن في كتير من الأطفال وفي كتير من الناس اللي كانت موجودة هناك اتعرضت للصدمات اللي هي شافت بيتها بنهدم قدام عيونها، وقع الردم عليهم، قصفوا البيت وهم فيه. طفل شاف والده أو جده بيستشهد قدام عينيه وهو كان متعلق فيه بشكل كبير، يعني هو هذا الوالد. أو مثلا العيلة كلها راحت وهو اللي ضل ناجي، فنفس السرفايفل قلت إنه أنا كيف أنا ناجي وهم مش موجودين، أنا شو بدي أعمل في حياتي. فهاي الأمور كلها لمّا أنتِ بتيجي تفكّر فيها، بتلاقي إنه أنت هو واجب عليك إنه أنت تكون مش بَر أمان، ما باقدر أحكي بَر أمان لإلهم، بس إنه أنت تحاول تعطيهم زي طرف خيط يساعدهم إن هم بس يستوعبوا هذه الصدمة أو يستوعبوا شو هم اللي بيمرّوا فيه. فكان الإشي واجب عليك إنه أنت تعمل إشي علشانهم، علشان تحس إنه أنت أحسن وعشان تحس إنه هم أحسن. يعني أنا دايمًا باقول هاي الكلمة إنه هم مش عارفين، ولكن هم بيكونوا علاج للمعالج أكتر من إنه المعالج علاج لإلهم. يعني قصة من القصص اللي هو طفل من الأطفال جاب لي طفل وأخته جابوا لي رسائل، يعني رسائل الجوابات اللي كنا زمان يعني نكتبهم لبعض أيام المدرسة وإحنا أطفال وهيك. مش كاتبين لي عليها إنه إحنا كتير بنحبِّك وأنتِ ساعدتينا ومن هالكلام، ولحتى الآن موجودين معي الرسائل. فالطفل بيقول لي جاب لي ورقة وقلم بيقول لي اكتبي اسمِك ووين متوقعة تكوني بعد 10 سنين، و ولمّا بدي أدوّر عليكِ وألاقيكِ شو أدوّر، يعني بشو أدوّر؟ ف بانصدم اللي هو بيقول لي خلّي الرسايل هدول معاكِ عشان هاجيكِ في يوم من الأيام وأقول لِك إمم. إنه أنا كذا، كذا، أنا اللي جيت وقُلت لِك إنه أنا هادوّر عليكِ بعد 10 سنين. ف ف شو كتبتِ وين رح تكوني قُلت بعد له 10 بعد سنين؟ 10 سنين ابحث عن الفنانة الفلسطينية مي أيمن الشاعر هتطلع لك بدون ما تعرف وين المكان. ف فالإشي إنه دافع لإلك ومُحفّز لإلك وإنه أنت بتضل بتنظر لهدول الأطفال إنه هاي الtool أو هاي الأداة اللي كتير بسيطة اللي موجودة لعندك، اللي الله أعطاك إياها كهدية، أنت قادر تهديها لشخص إنه هو بس يستوعب إنه هو يطلع من اللي هو فيه على الأقل، أو إنه هو يطلع من الصدمة أو اللي هو مش عارف شو يعمل. هو طفل مش عارف شو يعمل، ما عدّى في هذه المرحلة، ما عنده حد يحكي له إنه اعمل كذا وكذا وكذا. فأنت بتعطيه هذا أول خطوة في الطريق، وهو بعد هيك بيكمّل. لو هو كان حابب يتعالج مع نفسه يكمّل مع نفسه، حابب إنه هو يكون في محيط أكبر، حابب على الأقل يطلب نجدة من حد تاني بعد ما أنت تدّيه هاي الأداة، هو أصبح قادر على التعبير بمجرد إنه أنت أعطيته هذه الهدية اللي كتير بسيطة. ويعطيكم العافية، يعني أكيد كثير بده إصرار ومثابرة وإنِّك تضلِّك تذكّري حالِك بهاي الأشيا كل يوم لمّا تروحي يعني تعملي هاي الورشات العلاجية. إيناس، كنت بافكّر هلأ بخصوص رنا ومي، يعني اللي حكوه بخصوص التوثيق وبخصوص أهمية إنه نحاول نحافظ على الأعمال الفنية اللي عم تنهدم وعم تتكسّر وعم نلاقيها تحت الرُكام. رنا ذكرت إنه كيف المادة الخام
يعني الماتيريال المستخدم ممكن هو يكون له أثر بالحفاظ على العمل الفني. بس اللي أنا شايفاه برضه إنه في كمان طرق تانية زي الكتاب، اللي هي مثلًا ممكن التصوير أو الdigital copies للأعمال الفنية هاي، ممكن تحاول تحافظ عليها، لأنه حسب ما أتوقع أو حسب ما فهمت كتير في أعمال مذكورة بالكتاب أصلًا هي اتدمّرت. فكيف بتشوفي هاي الوسيلة للتوثيق اللي هي الdigital copies أو تصوير الأعمال الفنية، على أساس إنه إذا بالآخر خسرناها يضل عندنا على الأقل نسخة رقمية منها؟ بفكر إنه التاريخ اللي مر علينا اللي هو من ال48 لليوم، إحنا للأسف شعب اللي بيمر عدوان ورا عدوان ورا سياسة ممنهجة اللي هدفها هي تمحي كل إشي بيتعلق في هويتنا وبثقافتنا ثقافتنا وتاريخنا. وهذا اللي بخلينا إحنا بكل التخصصات كمؤرخين كفنانين كأكاديميين إنه نفكر كل الوقت إنه أي إشي إحنا بمتناول إيدينا هو ممكن يروح، ممكن يختفي بكل لحظة. فإحنا لازم كل الوقت نفكر كيف إحنا نحافظ على هذا الإرث كإلكترونيك على الأقل، لأنه هذا الشيء إحنا صرنا عارفين يعني زي ما بقولوا بالذاكرة القصيرة والبعيدة. يعني بيعلمنا هذا الشيء إنه إحنا ما نتكل على إنه الشيء الموجود هو راح يضل موجود. الكتاب هو انقال عنه، يعني هذا الكتاب زنبقات غزة فنانات في زمان الحرب، هو لأول مرة بصدر كتاب اللي بيوثق أعمال فنانات نساء من غزة، واللي هو يعتبر وثيقة تاريخية بالمعنى مش إنه فقط إنه إحنا جمعنا أعمال فنية دمرت. وعلى فكرة الأعمال الفنية اللي موجودة بالكتاب هي إحنا اخترنا لكل فنانة عمل، لأنه ما بنقدر نحط كل 200 عمل اللي دمر. رنا لحالها قالت إنه دمر 150 عمل. كل واحد من الفنانات اللي موجودات بالكتاب أيضا دمر هيك هذا الحجم من الأعمال الفنية. الكتاب هو بيوثق فقط، اخترنا عمل فني اللي عمليا الفنانة قررت إنه هذا اللي بدها تحطه في الكتاب. والأهم من هيك إنه الجيل الجاي راح يشوفوا إنه يمسكوا الكتاب ويشوفوا إنه هاي الوثيقة بتثبت لأي حدا إنه بالرغم من الإبادة وبالرغم من الدمار كان في صوت حي، صوت بده يعيش، صوت مبدع. فالوثيقة هي عملياً بتعطي قيم اللي إحنا بحاجة لإلها كل الوقت. نذكر حالنا إنه إحنا شعب يستحق الحياة، يستحق العلم، يستحق إنه يكون مذكور في ويكون له مساحات في متاحف عالمية. لأنه المعارض الفنية هي ما انعملت إنه بس نعرضها في متاحف شو بقولوا مرتبة ومجهزة. لا، فنانات غزة قالوا بصوت عالي إنه الفن هو ممكن يطلع من بين الركام. وفي فنانات مثل رفيدة سحوان اللي عرضت أعمالها في ساحة مستشفى الأقصى أظن، صح؟ في نفس فترة الحرب راحت جابت أعمال وعرضتهم. ميسا يوسف كمان عملت قدرت تطول أعمالها الفنية من بين الركام وعرضت أعمالها الفنية من جديد على الركام. فهاي يعني المفهوم تبعنا إنه العمل الفني لازم يكون مع إضاءة ومع اير كونديشن وبقاع صالة عرض مرتبة. هذا المفهوم الغربي للفن. الفن هو إذا اللي بيقدر يقاوم
الموت والقتل، ويطلع من بين الركام ويعطي صوت قوي جدًا اللي بيقول إنه أنا أستحق الحياة. صح. وأتوقع هذا كمان اللي بيميزنا كفلسطينية، إنه دايمًا بنحاول نستخدم الأدوات اللي موجودة عنا وإن كانت بسيطة لحتى نقدر نوثّق ولحتى نقدر نحافظ على هاي القيم بالذاكرة الجمعية تبعة شعبنا، إن كان هلأ أو إن كان زي ما حكيتِ بعد أجيال قادمة. رنا، أنتِ حكيتِ لي إنه خلال النزوح وخلال الإبادة ما قدرتِ تنتجي فن بغزة، بس بعدين لمّا طلعتِ أنتجتِ، وهلأ أنتِ ومي وفنانات كتار من اللي طلعوا عم بينتجوا، وهذا بيعود للي حكيتيه إيناس، إنه رغم كل شي مرّوا فيه عم بضلهم ينتجوا وعم بضلهم يرجعوا يعيدوا إحياء الفن تبعهم. بس شو أكتر فترة حسّيتِ فيها، لإنِّك مرّيتِ بعدة مراحل عقبال ما وصلتِ لباريس، عقبال ما وصلتِ لفرنسا sorry، شو أكتر مرحلة حسّيتِ فيها كان نازل عليكِ الوحي وقادرة إنِّك تنتجي، ومقابل الفترات اللي مش قادرة تنتجي فيها، يعني شو العوامل اللي بتحفّز عندِك الوحي والإنتاج؟ كان عندي يعني على مستوى فترتين، الفترة الأولى اللي هي كانت بالنسبة لإلي كانت هي أول مرّة بانتج عمل فني بعد ما طلعت من الإستوديو تبعي. أنا ما أنتجت بعد، كان سكتشات على دفتري الملاحظات، بس هذا ما باعتبره يعني إني أنتجت. فكانت هي أول مرّة اللي هي بارجع بامسك اللون، شريت الأدوات وأنا بمصر، وكنت بادوّر إني ما بدي أعمل عمل فني عادي ألوان ولوحة زي إنه، لأ أنا بدي أعمل اللي شغلي اللي أنا باشتغل فيه، اللي هي الخامات اللي باشتغل فيها. وكانت هون إني أنا باحب أشتغل بالطين، وطين أرضي البلد مش طين صناعية. فوقتها جِبت طين من أسوان، وكانت هنا شعور كتير يعني مختلط ما بين إني أنا مبسوطة وقاعدة عم باجرّب طين جديد وعم باكتشف ومش عارفة شو النتيجة، وبنفس الوقت إني عم باكسّر كتير حواجز انبنت جوّاتي من أفكار، من خوف، من تردُّد، من صدمات. وكيف بدي أن أكسر هذا الخوف والحاجز وأرجع أمسك أنتج وأكون مسؤولة بهذا العمل اللي بالآخر رح يطلع، ورح كنت أشارك فيه بمعرض كتير مهم. فكان المسؤولية إنه هذا بدوش يكون عمل عشوائي كمان. ف فعلًا أنتجت أول تقريبًا 4 أعمال أنتجتهم بمصر. وكنت اللي هي رحلة الانتظار، فترة انتظار قعدت 6 شهور، وشاركت فيهم بمعرض بمتحف القومي المصري للحضارات. وكانت كتير مرحلة كتير مهمة بالنسبة إلي، وهي زي كأنه رجعت زي الإنسان المشلول ورجع بيوقف على رجليه. كنت هيك هذا بالضبط هذا شعوري بهذا الوقت بهذا الإنتاج. بعدين لمّا جيت انتقلت على فرنسا، هون كان ال هو مش حافز قد ما هو صراع جوّاتي، خوف، تهديد. تهديد اللي هو أنا لسه كنت باشعر طول الوقت باشعر بتهديد، طول الوقت خايفة، طول الوقت ولإنه مسؤولة كنت عن ولادي بدي أبدأ حياة جديدة مش عارفة شو جاي لقدّام، مجهول. كان عندي مساحة استوديو بالجامعة اللي أنا باشتغل فيها، فهذه المساحة كانت هي مساحة يعني النجاة بالنسبة إلي. كنت أقعد فيه بدي أبكي، بدي أنبسط، بدي أعيّط، أقعد أحط هالأدوات قدّامي وأقعد أشتغل. وأنتجت عدد كتير من الأعمال اللي كانت آآ هي عبارة عن صراع، عن غضب، عن كتير كان فيها غضب، وحوّلته لأمل، حوّلته إنه أقول أنا هيني موجودة بهذا العمل، أنا هيني موجودة، أنا لسه موجودة، أنا لسه عايشة، أنا لسه باقدر أكمّل. و وهذا كان بيساعدني إني أضلني منيحة ومبتسمة قدّام أولادي، لإنه جوّاتي كتير أشياء متدمرة وبدي أبكي وبدي أنهار، بس ممنوع أنهار، لإنه لو انهارت ولادي رح يتأثّروا، اللي هم أنا قاعدة باشق لهم طريقهم يكملوا حياة، فصعب أنهار، لإنه هم قاعدين بيطلعوا على ملامح وجهي وبيسألوني كيف بدنا نكمّل حياتنا. وباتذكّر لحظات في كتير
كانت مؤثرة بالنسبة إلي، لإنه كمان بهذا الوقت كانت الحرب مستمرة بغزة وعم بافقد ناس من عيلتي، فقدت فوق 13 شخص، وأنا كمان بفرنسا وباعرف هذا يعني الأخبار وباعرف شو بصير فيهم وهاي، فكنت كتير يعني مش مرتاحة، ما كنت أبدًا مرتاحة. ففي هذا الوقت كنت عم بانتج لإني عندي غضب بس بدي أضلني منيحة بالبيت قدّام ولادي، بافرّغ هذا الغضب كنت بالإستوديو. وما زلت يعني حتى اليوم ما زلت صح باشتغل مع ناس بغزة، وبس ما زلت بانتج فن، باعمل منحوتات، حابة برضه أضلني مستمرة أطوّر من هذا الشغل تبعي، لإنه كتير ناس بعد ما كنت أنزّل صور أو فيديو يقولوا لي: "إحنا مش قادرين كنا نشتغل، بس لمّا شفناكِ رجعتِ تشتغلي صرنا متحمسين نرجع نشتغل." فحسّيت إنه أنا مش بس قاعدة باساعد حالي، أنا يمكن قاعدة من دون ما أحس باساعد ناس اتجمّدت بسبب الصدمة اللي عاشوها وهُم برّا يعني، فكان شوي هذا الشي مهم بالنسبة إلي. هي بالضبط الصدمة باحس يعني ممكن إمّا تخلّيكِ مشلولة إمم، وما تقدري تنتجي، وأكيد هذا مشروع، بس بنفس الوقت زي ما حكيتِ ممكن تكون حافز لحتى تكوّن عندك مشاعر تقدري تفرغيها بالفن، وأتوقع يعني أنتِ يمكن مرّيتِ بتجربة مشابهة لإنه برضه ما قدرتِ تنتجي خلال خلال الحرب، بس هلأ مؤخرًا قُمتِ بمعرض بكيب تاون، فاحكي لنا شوي عن الثيمات الأساسية اللي كانت فيه وعن ردة فعل الجمهور. يعني عندي فضول أعرف هيك ال يعني مشهد الفن بجنوب أفريقيا كيف عم بتفاعل مع الفن الفلسطيني، علمًا إنه في عندنا تقاطعات يعني خلّينا نحكي تاريخية أو سياسية. لمّا بتيجي بتقرأ عن تاريخ جنوب أفريقيا وبشو عدّت والأبرتايد وكل المشاكل أو كل الأشياء اللي هي عدّت فيها، فبتلاقيها إنه هي بتتقاطع بشكل كتير كبير في اللي بيصير في فلسطين، وكمان خاصةً إنه البلد نفسها مُطّلعة بشكل كتير كبير أكتر من غيرها. بالنسبة لإلي أنا باشوف أكتر من غيرها مُطّلعين على تاريخ فلسطين وعن شو الأحداث وشو الأشياء اللي كانت بتصير في فلسطين، وفعليًا هم كمان بيربطوها في الأحداث اللي كانت بتصير عندهم هنا. وحلقة الوصل هاي أنا حابة أفتح نقاش أو حابة أفتح باب أوسع في الفن بيني وبين الجمهور الجنوب أفريقي وبين الناس اللي موجودة هناك. فطلعت بفكرة إني أعمل المعرض الشخصي اسمه حلم البنفسج. وهو ليش كان حلم البنفسج؟ لأنه البنفسج هو ميكس بين الأزرق والأحمر، اللي هو خليني أحكي البارد والحار. البارد اللي هو إحنا مضطرين إنه إحنا نكمل حياتنا ونعيش نبدأ تاني من الصفر، والناس هناك في غزة ما زالوا مضطرين إن هم آه، بيدوروا على أكل وعلى شُرب، ورغم إن هم بينزحوا من مكان لآخر مضطرين إن هم يلاقوا مكان جديد. آمم، لازم إن هم يعيشوا ويكملوا حياتهم، وبنفس الوقت هم تحت قصف ودمار. وحتى لو خارج غزة بنفس الوقت أنت في مكان مجهول، في مكان جديد، بتحاول إنه أنت تأسس وتبني، فهي mix بين البارد والحار. ف كانت الtheme الأساسي في هذا المعرض اللي هو ربط بين الماضي والحاضر وما بينهما، لأنه الماضي والحاضر في كل الدول اللي عدت في استعمار أو احتلال أو عدت في تجربة مشابهة بتأثروا بشكل مباشر في اللي عدوا فيه زمان الآن. ولكن بشكل خاص فلسطين كفلسطين، من الماضي النكبة والنكسة والتهجير والمجازر وصبرا وشتيلا وكل الأشياء اللي إحنا قرأناها بتاريخنا وأهالينا عاشوها وكنا بنسمع عنها وما كنا متوقعين في يوم من الأيام ممكن نعيشها، واللي كان بيصير بينهم بين هاي الأحداث والآن الحاضر اللي إحنا موجودين فيه. وكيف إنه كل العالم عماله بيشوف هاي الأشياء، وفي ناس بتحاول تغير بس مش قادرة تغير، وفي ناس بتشوف وبتتجاهل. فهو الإشي صار من إنه بدل ما إنه يكون في حراك يوقف اللي بيصير أو يوقف الإبادة اللي بتصير، صار الإشي to watch للمشاهدة. فالمعرض صراحة كان ناجح بشكل كتير كبير، خاصةً إنه معظم الناس هون كل تفكيرها في فلسطين إنه هي بتحاول تظهر ولو شيء بسيط من قديش إنه هم متضامنين، أو إنه هم بيحاولوا يبينوا إنه إحنا مش ناسينكم، إحنا معكم، إحنا لسه بنحاول إنه إحنا نعمل إشي علشانكم. الناس هون كتير كتير يعني بنتقاسم المأساة نفسها. هم في كل مخيلتهم إنه غزة هي منطقة صراع وما زالت منطقة صراع.
بس هاي كل الفكرة اللي كانت الناس بتعرفها. ولكن الآن لما بتشوفي ردود أفعالهم، لما بتشوفي كلامهم، لما بتشوفي آه كيف بتفاعلوا مع الفن الفلسطيني، وكيف بيحاولوا إن هم يعملوا أشياء. حتى في معارض أخرى تمت بين أشخاص هون من جنوب أفريقيا، تواصلوا بشكل مباشر مع فنانين موجودين في غزة، وعملوا معارض خاصة لهم بس في سبيل إن هم يوصلوا صوتهم، أو في سبيل إن هم يبينوا إنه إحنا مش ناسينكم، لا إحنا موجودين وفاكرينكم وبنحاول نحكي عنكم. لأ، رح أصير أتذكّر غزّة كل ما أشوف لون البنفسج. آآ كتير كتير عن جد حلو الثيمة اللي اخترتيها، شكرا. وإشي مشجّع نعرف إنه في هذا التضامن ببلدان مختلفة. شكرا. يعني بدي أشكركم كتير على وقتكم، ونهايةً باحب أسمع من إيناس وين ممكن الأشخاص المهتمين إنّن يشتروا الكتاب بيقدروا يشتروه، لحتى نوفّر لهم التفاصيل هاي بالديسكريبشن. إحنا المزبوط المسيرة الكتاب هي بالأشهر الجاي رح تكمل. رح يكون في إيفنت في متحف فلسطين، مش إطلاق للكتاب لأنه إطلاق الكتاب يعني خلص طلع في بيت لحم في جامعة دار الكلمة، لأنه طبعا هي الناشر اللي نشر الكتاب، والفضل للجامعة اللي حضنت الكتاب. ففي متحف فلسطين راح يكون في إيفنت، بالقدس راح يكون في إيفنت عن الكتاب ونرجع نحكي عن الكتاب. واللي أهم من هيك إنه بكل واحد من هدول الإيفنتس أنا راح يكونوا معي الفنانات كمان. رنا راح تكون موجودة والفريق والفنانات نفسهم. إحنا بكل إيفنت بنهتم إنه يكونوا موجودات على الزوم، لأنه كمان مرة الكتاب هو المساحة اللي أعطتهم يطلعوا من خارج غزة. أنا بعد رمضان كمان راح أتجول بالكتاب ومع الفنانات يكونوا معي بحيفا وبالناصرة. يعني كل هاي الترتيبات أنا شغالة عليها، لسه ما حددنا تاريخ. الكتاب موجود عندنا في الجامعة بنسخ كفاية. ممكن أي حدا يدخل على موقع الجامعة بيقدر يطلب يتواصل معنا بنوفر له الكتاب. ولكن بكل هدول المحطات اللي أنا حكيت عنهم، رام الله، القدس، الناصرة، حيفا، رح ينباع الكتاب. وعمان طبعا لسه كمان في نسخ، لأنه الكتاب انطبع في عمان المطبعة الوطنية، فكمان رح نوفر الكتاب في عمان في مكتبة. لسه ما حددناش أي مكان. وأنا يعني عندي شعور اللي سعيدة جدا إنه أنا قدرت أعمل شيء ولو بسيط، لأنه كل جميعنا خلال الحرب كان عندنا الشعور القهر والعجز، إنه أنت مش قادرة تعملي إشي، ولازم نكسر هذا المحل اللي إنه كل واحد فينا بيقدر يعمل شيء ولو بسيط. يعني هذا الكتاب بكل تعبنا عليه ولكن عمل شيء كبير. فتخيلي إيش ممكن لقدام مستقبلا الواحد يقدر يطلع بمبادرات تانية وملان فيه. والصراحة إذا بتسألي أهل غزة هم بيقولوا لك شو المبادرة. فأنا بفكر هذا باب مفتوح لقدام إنه نكمل بهذا العطاء. وشكرا لك كتير تالا. شكرا لكم، وإن شاء الله هيك المقابلة الجاية تكون وجها لوجه.